السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم خوتي، أثاث ثقة toujours تواصل معكم دائما بالجديد. جبنا لكم اليوم صالون arc كما راكم تشوفوا فيه خوتي، ب la couleur بزاف شابه في ال marron اللي جات عليه حاجة ما شاء الله، كما احنا عجبتنا ان شاء الله انتم ثاني تعجبكم. خوتنا صالون arc هذا يحتوي على 7 places كما راكم تشوفوا فيه. نخليكم تتمتعوا شوية. مرحبا. banquette تاع 2 places، banquette تاع 3 places، deux fauteuils كيما راكم تشوفوا فيه خالتي، يعني بزاف شباب وحاجه تحفة وحاجه ما شاء الله. les pieds تاعو في الاد تفضلوا معنا، جاي مرفود على القاعة خالتي. ال design تاعو بزاف شباب، la forme تاعو ما شاء الله، capitonné تاعو fixé خالتنا، finition تاعو ما نحكي لكمش خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله. toujours خاوتنا tissu في l'antitache حاجة روعه، خدمنا لهم خده تاعو على حسابو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، فيها بزاف les couleurs. القعدة تاعو خاوتنا confortable، يعني ما شاء الله حاجة قوة. نروحو خاوتي ال banquette تاع deux places اللي خدمنا لها la forme تاعها بزاف شابه خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، تمتعوا فيها شوية دوك نشرحوها لكم. بسم الله. خاوتنا خدمنا لها ال capitonné تاعو لهنا بزاف شباب كيما راكم تشوفوا فيه، accoudoirs تاعو في l'hêtre خاوتنا حاجة solide، les pieds في l'hêtre كيف كيف خاوتي. design تاعو بزاف شباب في القاعدة تاعو خاوتنا، القاعدة تاعو toujours D 30، يعني حاجة ما شاء الله. خاوتنا الخياطة تاعو كيما راكم تشوفوا ولا اروع، capitonné تاعو fixe، même القاعدة تاعو خاوتنا capitonné تاعو بزاف شابه، حاجة قوة ما شاء الله. اتمتعوا خاوتنا في ال banquette تاع 3 places تاعو دوك نشرحوها لكم. خاوتنا نفس واش خدمنا في ال deux places خدمنا في ال banquette تاع 3 places خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني fixé والقاعدة D 30، la finition تاعو بزاف شابو، accoudoirs في l'hêtre. هاي ليك خاوتي درنا لكم في l'hêtre هنا، capitonné تاعو كيما راكم تشوفوا خاوتنا، finition صحة جوده تستحق الثقة. خاوتنا كنتو مع صالون arc، صالون arc السعر تاعو 13 مليون و500 خاوتنا، واللي راه intéressé خاوتي يتصل بينا. وكما يقول لك اللي حب 5 places 2 places 3 places 1 place، احنا رانا متواجدين معكم. اثاث ثقة راهي هنا باش تخدمكم خاوتنا، تسحقوا مخده نبيعوكم مخده خاوتنا. وكما يقول لك مرحبا بكم معنا في محل اثاث ثقة، والفايده تاعنا كاع كي تجوا تزورونا خاوتنا. وكما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr، و les gammes تاعنا راكم تعرفوهم مايا سولو والانزو خاوتنا، راكم تلقاوهم في la fin تاع la vidéo. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.